السلام عليكم خوتي، ابراهيم من مونتريال. اليوم راه الثلج بزاف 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 بزاف، donc راني رايح la salle باش نطريني les élèves. donc نوريكم شوية خوتي، تشوفوا الثلج كيفاش راه صاير في مونتريال. شوفوا الحالة كيف راهي، شوفوا الحالة كيف راهي خوتي. donc شوفوا الحالة كيف راهي. donc راني ماشي، راني رايح لل salle ندرب les élèves، وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، كما نعاود نقول، ديما نقول الدولة تاعي تعاود تجاوبني ان شاء الله باش ندخل بلادي ونستقر في بلادي وندير la salle de boxe لوليدات بلادي ونتهنى من الغربة ان شاء الله يا ربي. donc هذه يا خوتي، شوفوا الحالة كيف راهي، كيف حالها في مونتريال. voilà voilà، هذه هي. donc هذه هي monsieur le ministre، monsieur الوالي، à chaque fois نعاود نبعث ال message هذا ونقول لكم ما تنسونيش، ما تنسونيش. donc باغي نستقر في بلادي وندير ديك la salle sport. ربي يهديكم ويهدي الجميع ان شاء الله. اللي normalement بلادي ترفدني واش مديت انا واش مدي ولادي وخويا لبلادنا، ومازال هكذاك، مازال نحلو، وكل يوم، كل يوم في الميساجات، كل يوم في les vidéos. donc normalement والله ما ماشي affaire هذه. donc خوتي، شوف الحالة بعد كيما الاخر، رانا نسيفرو في هذه الغربة هذه. normalement كلنا نبنو بلادنا، ماشي نتغربوا في الغربة ونتخباو في الغربة. Donc monsieur الولي، monsieur le ministre، ان شاء الله فتح البيبان، حنا ندخلوا بلادنا، نستقروا مع خوتي ونمدوها فلوس في بلادنا ان شاء الله يا ربي. عندي bagage وعندي des contacts مليح مع les Américains، مع les Mexicains، les Européens، même les Africains. ان شاء الله نكون ديال نكون une école، bonne académie اللي باش نخرجوا ابطال ان شاء الله لمستقبل بلادنا. يا خوتي، يا خوتي، اسمع اسمع ال message تاعي، monsieur الولي، monsieur le ministre، ما تخليناش هكا في هذه الحالة، ديما ديما نصمتو روحنا ب les vidéos. donc بانوا لكم la salle ديالي، la salle اللي فيها، هاي la salle اللي فيها في ال complexe. هذا هو complexe ويليام، هاكا complexe ويليام. donc هنا ندرب الدراري. عندي deux salles، عندي salle في Outremont وعندي salle هنا ندرب les jeunes. ال complexe هذا تاع Parc Extension. donc انا مازالني مريض، راني seulement نسي نعاود نرجع doucement doucement للميدان، بالعقل بالعقل، وان شاء الله نشفى من هذيك la blessure، وان شاء الله نعاود نولي للميدان تاعي. Donc مازالني شوية maladie، مازالني مريض، وراني بالعقل باقي، راني باقي نجي نعاود نرجع للميدان تاعي ان شاء الله. هيا خوتي، السلام عليكم. انا نحكي la salle، ندخل la salle. هاي وراي la salle، هاي وراي la salle، هاي هاي. السلام عليكم، مرحبا ان شاء الله.